الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء على الجبال إسماعيل إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا ربنا وتقبل
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا
بسم الله الرحمن الرحيم ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين يا وسبحوه بكرة وأصيلا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله سبحان الله.